سير سير، التصويره ديال الذكرى، سير. يلا تجمعوا، انا نقاد الكادر. سير اسماعيل انت. فين هو يونس؟ اسماعيل، صافي كلشي باين. يلا قولوا cheese. بلاتي نصور هكا ولا نقلب التليفون هكا؟ كيدير ليها هشام. صافي، احسن تصويره ديال الذكرى، يلا. مرحبا بالاصدقاء ديالنا في كل مكان، كنسعدوا بالاشتراك ديالكم في القناة والاعجاب وكذلك التعليق. فرجه ممتعة في هذه الفيديوهات. اش بالك بوبو؟ Let's go. Let's go. فين هما هاد العواول هادو؟ تعطلوا. مالكم داخلين كتسلتوا بحال ساقين الجامع؟ عرس بعدين نشوف النتيجة. واخا، بلاتي حتى نمشي ناكل. ما قفرها اليوم تحرس الطلعة. افتح الباب، شنو واقع؟ غتنوض العافية في الكوزينة، الدار غتفركع. ادم. واش ماما باكا تما؟ لا، طارت، انا غير خيالة. يلا افتح الباب خالته. وكنا شوف في الحيط. والله ما تفتح الباب حتى نرجع لك وجهك هو الحيط غدا. شنو واقع؟ الهدوء ما قبل العاصفة. عمتيتو، واش ندخلوه للصالون ولا نعيطوا لغاسل الموتى نيشان؟ اش بالك صاحبنا احمد بوبو؟ هذا احمد انا كيضحكني، والله انا كيضحكني بزاف هذا احمد هذا عالم. باقا 3 السوايع المغرب، واش حفت؟ سهلة صاحبي، شربنا هذيك القرعة اللي قدام. لا لا، وبالخصوص انت ياسر، في حالات كجيتيك تكونوا مشدودين في هذا الشهر هذا. انا راهي خايف عليك، وتخيل صاحبي دابا يطيح لك السكر ولا ال tension، راه تقدر تموت. وعندك الحق، ولكن هما اللي الدار كاينين يقدروا يشوفوني. الا شافوك قول لهم راه الشيطان اللي قال لي اشرب. بصح، على حسابك. شنو ما تقول هادشي، على حنا دراري صغار. صافي واخا. ناري على الكافر بالله، بغيتي تشحط رمضان، الشيطان اللي قال لي افطر بابا. اش هاد الباطل يا ولدي؟ لا حول ولا قوة الا بالله، فطر وزيدها بكذوب. ضربوها الحاج، خلينا نمشيو ندركو صلاة العصر بحال. دابا تيقت بلي انت اكبر منافق في العالم، وزايده تسب باك في رمضان. اش لينا؟ ماشي انت بابا. عليك يطيح عندها وطلع عليك يطيح عندها. ما يمكنش الواحد. اركان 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 اركان، صايم صايم، الله يمسخك، صايم على شي حاجة ما شتيهاش. رانيا، اشنو داكشي كاين في يديك؟ انا اليوم جبت دانون ديال اصل، وانا متاكدة ان هادو اللي غادي تكون فيهم الياء. هاد الدانونات اللي عندك بخمسة، متأكدة أن الياء غتكون فيهم؟ أول. اي. راسكم اخوتي، صدماتني، قالت بلا غتقدر تلقى الياء في هاد الخمسة ديال الدانونات وهي حاسه. الا بان لكم ان غادي تلقى الياء ديروا like، ما بانش لكم ان ما غتلقاش الياء ديروا subscribe. لا يا ربي نتلاقى الياء، الالف. قولها اخوتي، اربعة ديال الدانونات. يا هذا ولا غتكون فيه الياء يا ربي. مسدود مزيان، غتلقاي فيه الياء. والالف عاوتاني، فهادي الثالثة ثابتة. يا. والياء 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 يا الياء، وطلقت الياء. واش متاكدة؟ طلقت جرب حظ. عرفتها. جرب حظك. يلا زيدي رانيا. الف. يا ري ما لقاتش اخوتي الياء. ما تلاقيتش ليا، والله ما بتصدق نبرد على راسي. ناري كتبرد اخوتي على راسها. سوسو، اش ديك ال journal والسيمه؟ ما بقيت ولا حميد، وديني الولد دابا. انا فين كيولدوا الناس؟ وفي السبيطار راس طارو. قول لي بعدا شنو بغيتي، ولد ولا بنت؟ ما بغيتش الولد اسوسو، لا لا. هي بغيتي البنت. لا هي لا اسوسو. وديني الولد دابا وسلمي. حسن عيط على امي اتولدك. ولا هو غتعيط على جداك. يلا ديني الولد حميد. هادو اختي اسوسو بديك المقلب، انا اللي خصني الولد، واخيرا ولا تاسس. شكون اللي ولد الوليد؟ جداك وراه ماماك. اشنو ولد الوليد؟ دري ولا بنت ولا راجل ولا امراة؟ وبنت بنت. والمن كتشبه الوليد؟ كتشبه ليا اعزز. ناري الولد كون كتشبه لماما، كون كضرب طيب المقلات. الوليد الوليد، عطيني درهم نشري تشيبس. ما عنديش، سير قولها لماماك. الوليد الوليد، عطيني فلوس باش نشري تشيبس ودانون. سيري قوليها لماماك. ولا عطيني فلوس باش نشري تشيبس ودانون، عطيني فلوس باش نشري تشيبس. ناري يا الوليد، اختي خرجت بحال ماما وكحلتيها يا الوليد. شحال زوينة يا اختي تعيشي الحياة انت وولدك. واه عفاط عفاط، واه زاهيه. ويلي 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 ويلي. ناضي ولدي ناضي. رزق يلا ولدي غسل لسانك ونوض تنعس يلا. واخا ماما. والله ما اش كدير؟ كنغسل سناني. لا ما يمكنش، خاصنا نضاربوا بعدا، خاصنا نتغاوتوا، خاص الجيران يسمعونا، خاصنا نكسروا الدرب. فيك شي حاجة؟ لا. مريض؟ نشوف السخانه. لا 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 مدارك حتى حاجة. المهم تشد الرضا عليا. ماما مالها؟ فين اخونا؟ ولاش داير الفطور؟ قالت لي مسمن صافي بوحدو. اخويا الشي اللي سمعت. شنو نشوف اخويا؟ واش قالت لك؟ راه ما دايراش غير المسمن، ويلي دايرة حتى الملوي. حتى واحد ما يفكر. الله اكبر. رمضان كريم. تقبل الله نعيش تخرج وسامح. بقات نص ساعة ويأذن المغرب. الوالدة ياك ما نعاونك شي حاجة. وي الوالدة الله يعطيك الصحة. ماما غير شوية وفيقيني نتسحر. ويلي ماما مالك كتغوت؟ اش كاين؟ قلت لك فيقيني للسحور الوالدة. الله يا ولدي شحال فيقت فيك، لقيتيني عاد دابا تقديت الكفن كنصحابو كاملتي. كيفاش سالا كي دايرة؟ قال لك ما فيقتينيش. دابا جا وقت الفطور. راك الشهيوات. لا فطرت بالغلط ديما كنسى. اش داني ناكل بزاف في الفطور؟ سير الجامع صلي التراويح. خليني نصلي غير في الدار، الا مشيت الجامع غنصدق غير والد اليوم تم. الا عجبكم هذا الريب بزاف ديروا لي متابعه باش تولوا من العائلة ديالي. الا بغيتي زعما راه قربنا نوصلوا نص مليون متابع، ما بقى والو. تابونا. رمضان كريم، تهلاو. اخير اصدقائي، لكم كامل الشكر على الدعم ديالكم، سواء من الاشتراك او الاعجاب او التعليق، ولكم مني اجمل تحية ومن بوبو وكذلك لوكا. مع السلامة، شكرا لكم.